السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم. اول شيء ماكو الحمد لله على السلامه. اول يوم نزلت، واول يوم ان شاء الله انزل وياكم وجبة من الباورات، من ال hard boot لل soft boot وانواع صغار. هاي نماذج كل اللي تشوفوه على 35. اي power يعجبكم، ابيض، اسود، ارقى انواع. تخفيضات لكم، فقره تحطيم الاسعار. هاي الكيتوات الاصليه، هذا K2، هذا K2. هاي العلامة K2 شباب بنات، هذا K2، نوع مميز معروف K2. اي قطعة تعجبك ب35,000. هذا بعده بالچيس، الماني طبعا. شباب بنات، اكرر فقرة تحطيم الاسعار لعيون المتابعين وبخدمتكم. اي قطعة تعجبكم 35,000، وماكو داعي يعني نحكي بالاسعار وكذا، تعرفون اسعارهم بيش وانا دا ابيعهم بيش. طبعا الغاية منها تحطيم الاسعار انه نكسب الوجوه الطيبة فقط، لا تنافس ولا غير شيء يا الغالين. نكسب الوجوه الطيبة والكل تلبس هاي الانواع الراقية. تحياتي لكم.